كمان ورحمة الله وبركاته. معاكم كيرو. النهاردة هنلعب زومبي كاتشرز. أنا كنت عامل مستويات كتير فيها. هنبدأ أول دور. بصوا كنت عامل حاجات كتير. ماشي، يلا بينا نبدأ. بسم الله. ايه ده؟ اي ماشي. الموت ده يفيد زومبي، دي أكل زومبي يعني. بس كلوا كده كفاية، ما كلوش. ان شاء الله هعرف امسك. الله علي، هنرمي كتير بقى. مفيش ولا واحدة اتحسب. حكام. دي رخمة. يا لهوي على الرخامة. الادوار دي بقت صعبة اوي يا جدعان. زودوا، يا ريت تزودوا دعم شوية. احنا 5 مشتركين. ازاي احنا 5 مشتركين بس؟ يعني يا ريت الدعم يزيد شوية. قولولي واكتبولي، يا ريت تكتبولي في التعليقات. يعني انتوا محدش بيكتب حاجة في التعليقات خالص. يا ريت تكتبولي يعني حاجات زودوا اللايكات، وقولوا لاصحابكم يمكن يعجبكم الفيديوهات. الله، ماشي. هنشوف. بسم الله. متخافوش يا جدعان، همسكه. قولوا لي تحديات. هنفذ. قولوا لي نزل لعبة كذا هنزل، العب لعبة كذا هلعب، طريقة تنزيل مش عارف ايه هنزل. متخافوش. موت كل حاجة. هعمل كل حاجة. ناقص دور بقى ايه من الادوار دي؟ ماشي. اخيرا. اعمل ايه بقى؟ محدش يقع. الادوار دي صعبة جدا ورخمة. مش عارف اشمعنى الادوار دي. ودي يلا. لا كده. كل حاجة صعبة مش عارف ليه. الادوار دي بتبقى صعبة اوي. بصوا بقى، نعمل المصاصة. هنعمل دهون. لا عايزين استاذ جمبري ده. ماشي. هنلعب تاني 7. لا يا عم 5. يلا. احنا هنصرف في الجواهر النهاردة عشان خاطر. يا ريت بس تدعموني. شيلي بقى ايه، شيليها. ايوه. تمام. الشبكة هي احسن حاجة، تاخدها على طول. مسكتهم هما الاتنين. الله يارا. الله. ماشي، هنموت بس الكابوريا دي عشان ايه؟ ما تعضمناش، ما تعطلناش.